عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 783، ونحن في محور الاختلاف في تشريعات الفقه السني فيما يخص الحج، وهذه الحلقة عن اختلافهم في زي الإحرام. احنا تعرضنا في حلقة سابقة إلى طواف العري، وقلنا إن طواف العري عاد في حكاية لبس الإحرام. يبقى عندهم الإحرام مش إنك أنت تحرم بقلبك ناويا أن تتبع أوامر الله وأن تنتهي عما نهي الله سبحانه وتعالى، لا، ده أنت تلبس اللبس العرة اللي بيعملوه ده. الشيء الحلو بقى إن أول ما ابتدأ الجماعة فتيان قريش يدخلوا اللبس اللي هو موجود دلوقتي، كان ده مبكرا في العصر الأموي. هم قاعدين في مكة وشايفين نفسهم بقى هم اللي بيفهموا، والناس اللي بتيجي ليهم ناس عايزة تحج، فهم عاملين نفسهم مطوفين وعاملين نفسهم اللي فاهمين كل حاجة وعايزين يعملوا أساتذة. وهم وجدوا آباءهم يعني على أمة وهم على آثار آبائهم يسيرون، فابتدوا يعملوا اللبس وسموه الاضطباغ، اللي هو نفس اللبس اللي بيحصل دلوقتي. وعلى فكرة دي واحد اعترض عليهم، اللي هو كان اسمه طاووس، ده كان في العصر الأموي، ويقول لك: قال محتجا على فتاة من قريش يطوفون بالكعبة إنكم تلبسون لبوسا ما كان آباؤكم يلبسونها وتمشون مشية ما يحسن الزفانون أن يمشوها. يعني انتوا بتمشوا مشية ما يمشيهاش الرقاصين، وبتلبسوا لبس ما كانش بيتلبس قبل كده. إذا ده هنا بقى إيه؟ ابتداء الشغل، إن شوية عيال من قريش ابتدوا يعملوا الشغل ده كليته، يعني شغل موضة، وبين بعد كده الموضة دي أصبحت هي اللي ماشية. بعد كده دي بقى في العصر العباسي بقى، اللي هو عصر الكتابة والتدوين للدين السني، فتعملت بقى أحاديث، وكالعادة أحاديث متضاربة ومختلف فيها فيما بينهم. فحديث ابن عمر يقول: لا تلبسوا القمص ولا العمائم ولا السراويل ولا البرانس ولا الخفاف إلا أحد لا يجد النعلين. يعني مش تلبس الخف، أو مش عارف الفرق بين الخف والنعل، أنا مش عارف. طبعا ده كان أيام زمان، يعني ما كانش في جزم. يبقى تلبسوا القميص ولا العمة ولا السروال، سروالك يا أبو زيد، ولا البرانس اللي هو بتحط على القفا ده، ولا الخفاف يعني تلبس الشبشب. المهم، رواية تانية يزعم فيها مسلم أن النبي نهى أن يلبس المحرم ثوبا مصبوغا بزعفران أو ورس. يعني الله، طيب إذا بقى هنا إيه؟ إن ده ممكن تلبس ثوب بس اوعى تصبغه، لو صبغته هتخش النار. وبعدين ما تصبغش بزعفران ولا بورس، ورس دي بتهيألي يعني نوع من أنواع الطيب. يعني أنت البس كل حاجة يا عباس، بس اوعى يا عباس تصبغ اللبس بتاعك، خلوه كده أبيض كده. إذا هنا بقى مفيش فيه بقى القطعتين في الوقت ده. وبين أحاديث أخرى بقى تتناقض مع ما سبق. فابن عباس فيما زعم مسلم يبيح السراويل لمن لا يجد الإزار، ويبيح الخفاف اللي هو الشباشب لمن لا يجد النعلين. وفي حديث جابر يقول لك: من لم يجد نعلين فليلبس خفين، ومن لم يجد إزارا فليلبس سراويل. إذا هنا بقى في بحبحة اهي بقى. وبعدين ده موجود بقى في مسلم الجزء الرابع من 2 إلى 3، وفي كتاب الأم للشافعي من 2 إلى 125. وبين حديث البخاري يزعم أنه انطلق النبي المدينة بعدما ترجل وأدهن. ترجل يعني سرح شعره، ما شاء الله، وأدهن يعني حط الطيب، حط الشامبو يعني، ولبس إزاره ورداءه وأصحابه، فلم ينهى عن شيء من الأردية والأرز تلبس إلى المزعفرة التي تزرع على الجلد. يعني مش نهى عن أي حاجة إن أنت تلبس الرداء اللي أنت عايزه، أو إزار تلبسه زي ما أنت عايزه، إلا إنك أنت تكون مزعفر، يعني تحط عليه طيب.
إذا هنا ولا نهي عن القمص والعمائم اللي كانت قبل كده في الحديث السابق. وبعدين بعد كده لما اخترعوا طريقة اللبس اللي هي الطباع، وطبعا الطباع ده يعني ده مصطلحات هم اللي عملوها، يعني ليس في مصطلحات القرآن ولا مارد في القرآن الكريم. اللي هو ايه الطباع؟ اللي هو تعرية المنكب الأيمن مع جزء من أعلى الجسم والصدر. ومين اللي أول من تكلم في الكلام ده؟ كما قال الشافعي في كتابه الأم، قال لك إن ابن جريج بلغه أن رسول الله اضطجع بردائه حين طاف. الأخ ابن جريج، خلي بالك جريج ده يعني ابن جورج، يعني أبوه اسمه جورج، يعني واحد من الموالي. يقول لك بلغني أن الرسول اضطباع بردائه حين طاف، يعني راح جاي الرسول وراح جاي معرض الحتة دي طب وانت اللي عرفك يا ابن جورج؟ ده انت ابوك جورج كان مثلا كان رومي ولا كان يعني بتاع، لكن هو ده قال لك جورج، قال ابن جورج او ابن جورج، قال لك بلغني. مين اللي بلغك يا ابن جورج؟ دون اصلا ما تسالش. طيب، وبعد الشافعية زي ما كتب حديث سعد بن أمية النبي طاف مضطجعا ببرد أخضر، يعني لبس إيه؟ برد، يعني قميص مثلا بس أخضر، بس القميص إيه؟ في النص كده، يعني لو مؤاخذة الحتة دي باينة. وبعدين الشافعي الثاني يزعم ان عمر بن الخطاب استدعى الركن ليسأل، ثم قال عمر مسائل لمن نبدي الآن مناكبنا ومن نرائي وقد أظهر الله الإسلام. ابن عمر قال لك طب احنا نكشف ليه بقى الحتة دي؟ وايه الفكرة؟ قال لك لا، اصل النبي لما سمحوا له ان هو يحج فكانت قريش بتقول بقى ده محمد واصحابه ميتين من الجوع وينحاف وضعاف، فالنبي قال لهم بس عشان خاطر يعني نبدل هذه الفكرة عننا لابد ان نستعرض قوتنا ونبقى كمان اجسام. ايه نعمل ايه؟ قال لك نروح جايين لابسين اللبس النص ده ونبين البز اليمين ونرائي فتوات بقى. الله يخرب بيوته. فعمر قال لهم يا اخوانا الكلام ده كان النبي بيرائي به بتوع قريش عشان خاطر كانوا مفكرين احنا ضعاف، دلوقتي احنا هنرائي مين وننزل نعمل استعراض كمال اجسام قدام مين؟ ما عادش ينفع. ده الكلام اللي هو بيقوله الشافعي. والشافعي طبعا لا يبدو مقتنعا بوجوب زي محدد الاحرام ولا يوجب الاضطباغ اللي هو كشف نص الصدر، فيقول ومن لم يجد ازارا لبس سراويل فهما سواء، يعني مش عندك ازار تعمله كده البس اخي جلابيه وخلص بلا دوشه. وبعدين يرد من طرف خفي على تحريم الثوب المصبوغ اللي هو المصبغ بالزعفران، فيقول ان اسماء بنت ابي بكر كانت تلبس المعصفرات المشبعات وهي محرمه. ست اسماء بنت ابي بكر ام الاستاذ عبد الله بن الزبير وزوجة الزبير بن العوام واختها عائشه، كانت لما تروح تحج كانت بتلبس الثياب المعصفره الملونه المشجره. ويقول ان عمر بن الخطاب ابصر على عبد الله بن جعفر ثوبين مدرجين وهو محرم، يعني عبد الله ان عمر بن الخطاب شاف عبد الله بن جعفر بن ابي طالب لابس ثوبين على بعض، اتنين على بعض يا مؤمن، وبعدين ايه عليهم بقى الوان وبهرجه وبتاع، فقال له ما هذه الثياب؟ ايه اللي انت لابسه ده يا جدع انت؟ فرد علي بن طالب قال له ما اخال احدا يعلمنا السنه، ما افتكرش حد هيعلمنا السنه، انت ايه اللي عرفك؟ فسكت عمر. ده خبر تاني. يعني اذا طبعا انا ما افتكرش ان عمر قال ولا علي قال ولا عبد، ده كله الجماعه قاعدين تحت الشجر يا وهيبه وقعدوا يقولوا الحواكي دي كلها ويكتبوها ويقولوا يعملوا لها اسناد وروى فلان وقال فلان، ده كله هجص سام. والشافعي يقول عن الزي والاطباع ما والاطباع ان يشتمل بردائه على منكبه اليسر ومن تحت منكبه اليمن حتى يكون منكبه الايمن بارزا حتى يكمل 7، وان كان في ازار وعمامه احببت ان ادخلها تحت منكبه، احببت هو اللي عايز كده يعني، وكذلك ان كان مرتجا بقميص او سرير وان كان مؤتزرا لا شيء على منكبه. كلام فارق طويل قوي، معناه كده ان هو بيشتغل يعني بيشتغل خياط ترزي، يعني يبتدي واحد كده يقول تعمل كذا لا تسوي كذا تعمل كذا. طب فين التقوى يا اولاد الذين؟ مفيش. يعني اصبح كله الخلاف كله في انت تلبس ايه وما تلبسش ايه، في قله طباع او في كذا او كذا، ويختلفون في هذا اختلافا
كبيرا. وطبعا احنا برضو بنقول ان هو الشافعي في كل حاجه يقول لك واحب ان يعمل كذا واكره ان يعمل كذا. يجي بعد كده الفقهاء الشافعيه يقول لك اللي الشافعي بيحبه يقول لك ده مندوب، واللي الشافعي بيكرهه يقول لك ده مكروه، لان الشافعي طبعا هو الاله بتاعه. في كل ده كليته نسوا قال سبحانه وتعالى يا بني ادم خذوا زينتكم عند كل مسجد. نسوا ان ربنا سبحانه وتعالى امر باخذ الزينه عند كل مسجد، واهم مسجد هو مسجد الله الحرام. اهلا وسهلا بكم حبيبتي ونرجوكم حظة قرنيه في قناه القران في موقع القران. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.